السلام عليكم. إذا مرحبا بكم في فيديو جديد. ندوز الجزء الكهرباء استجابة ثنائي القطب RL لرتبة توتر صاعدة. إذا أنجزت مجموعة تركيب ممثل في الشكل واحد ومكون من وشيعة B موصل أو من مقاومته R ومولد قوته الكهرومحركة E كتساوي 12 فولت ومقاومته الداخلية مهملة. ألو عندنا هنايا بالنسبة للشكل نقول الشكل إلى هذه الطريق. إذا الجزء الأول، إذا الشكل شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه قاطع تيار K ثم مولد E مقاومة R وشيعة معامل تحريضها L. ألو أثبت المعادلة التفاضلية تحققها شدة التيار I. إذا أول حاجة خاصنا نتأكدوا من أن المقاومة واش عند الوشيعة واش عندها مقاومة ديالها 2.1. المعادلة التفاضلية. ملي كنبغيو نخدمو المعادلة التفاضلية أول قانون كندوي به حسب قانون إضافية التوترات. بالنسبة للتيار الكهربائي دايزنا إذا غيدخل التيار الكهربائي غتكون عندنا UL هي هادي و UR. إذا حسب قانون إضافية التوترات، إذا اش كتساوينا UR زائد قانون أو. إذا حسب قانون أو UR كتساوينا R في I UL R E plus L de E sur dt. دونك نبقى لنا غير نعوضو UR هنا ونعوضو UL وغتولي عندنا E كتساوينا UR اللي هي RE plus L d de I sur dt. إذا بقات لينا هنايا غادي نقسمو على R باش نحصلو على المعادلة التفاضلية. ألوغ نعمل ب R عندنا هنايا R total I de t plus L dE sur dt. ومنه إذا المعادلة اللي غتولي عندنا هي إذا نقسم هنايا على R total غتولي عندنا R total كتساوينا E de t plus L على R d de I sur dt. فوالا هذه هي المعادلة التفاضلية التي تحققها شدة التيار I de t. ممكن أننا نقسم على L، ما كاين حتى شي مشكل. ممكن نخلي هذه تقدر تولي لنا، أو ممكن أننا نقسم عوض ما نقسم هنايا على R توتال ممكن نقسم هنايا على L. غتولي عندي E على L كتساوينا R توتال على L et de t plus d de E sur dt. فوالا حل المعادلة التفاضلية هو E de t أوجد تعبيري A و طو بدلالة بارامترات الدارة ثم حدد قيمتي R و L. ألوغ لدينا إذا شنو عندنا هنا؟ عندنا المعادلة التفاضلية E de t. الحل ديال المعادلة التفاضلية اللي هو A عامل لواحد ناقص اكسبونسيال موان تي سيغ طو. تري بيان. باش كنلقاو هاد الحل هذا كنتأكدو منه إذا غادي نمشي نعوضو في هاد المعادلة التفاضلية. إذا عندي دي إي سيغ دي تي، كنمشي دي إي سيغ دي تي اش كتساوي لنا باش كتسهل ليا الأمور كنحاول نشر هادي. دي سيغ دي تي ديال من؟ ديال أ ناقص أ لإكسبونسيال موان تي سيغ طو. إذا اللي هي دي سيغ دي تي دو أ ناقص دي سيغ دي تي دو أ لإكسبونسيال موان تي سيغ طو. إذا الديريفي ديال كونستونت اللي هو يعطينا صفر، اش غيبقى عندي؟ غتبقى عندي ناقص دي. إذا هادي كونستونت غنخرجها برا تولي عندي ناقص دي سيغ دي تي. إذا هي أ في لإكسبونسيال موان تي سيغ طو. إذا اللي غتساوي لينا موان أ. إذا الاشتقاق دي سيغ دي تي كنهبط هاد الاشتقاق
نهبط هاد الفونكسيون ديال الفوق كنهبطها لتحت، دي سور دي تي ديال ناقص واحد على طو في ليكسبونسيال موان تي سور طو اللي غتعطينا. اذا ناقص مع ناقص، دونك هنايا كاينه تي غدا، اذا ناقص مع ناقص غتعطينا هي ا على طو في ليكسبونسيال موان تي سور طو. الوغ هادي هي دي اي سور دي تي. الوغ غادي نمشي نعوضها في المعادله على او على ار او على ال كتساوينا ار توتال على ال عامل لاش عامل اي دو تي. اي دو تي شناهي؟ هي ا عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان تي سور طو زائد دي دو اي سور دي تي. دي دو اي سور دي تي شناهي عندنا هنا؟ هي ا على طو. الوغ ا على طو. تري بيان. دابا غادي نشرح. اذا او على ال كتساوي لينا ار على ال. الوغ هنا نقدر انني ننشرها ناقص ا اكسبونسيال موان تي سور طو باش ما نقصوش المراحل، ا سور طو. الوغ او على ال كتساوي لنا اللي هي ار على ال ف ا ناقص ار على ال ف ا ليكسبونسيال موان تي سور طو زائد ا سور طو. فوالا كاين هنايا واحد ليكسبونسيال نورمالمون هي ليكسبونسيال موان تي سور طو ليكسبونسيال موان تي سور طو. اذا بقى لي هنايا في ليكسبونسيال موان تي سور طو. اذا غادي عندي هنايا ا ليكسبونسيال وعندي هنايا ا ليكسبونسيال. اذا غادي نعمل بها ا ليكسبونسيال موان تي سور طو عامل اش غيبقى عندي؟ اذا غتبقى عندي واحد على طو ناقص اش غتبقى عندي هنا؟ ار على ال زائد وغتبقى عندي هنايا زائد ار على ال ا. اذا زائد ار على ال في ا. هادشي كله كيساوينا او على ال. تري بيان. الوغ باش كتحقق لي المعادله خاص هاد الكومبوزي يساوي ليا صفر. لكي تتحقق المعادله يجب ا او لا واحد على طو ناقص ار على ال كتساوينا صفر. اذا هذا المكون خاصو يساوينا صفر. اذا من هنا غادي نجبد انايا طو. اذا لا جبدت طو دونك نمشيو ايطاب باغ ايطاب. اذا واحد على طو كتساوينا ار على ال. الوغ طو كتساوينا ال على ار. بيان سور انا خدام هنا على ار توتال، ما تنساوش انا خدام على ار توتال. ار توتال سي بون. فوالا هادي هي طو. اذا الا كان هذا كيساوينا صفر وهذه على هذه اذا كتساوينا، ومنه ار توتال على ال ف ا كتساوينا او على ال. سكو في غادي نختزل ال مع ال، الوغ ا كتساوينا هي او على ار توتال. سي بون. حدد قيمتي ار و ال. تحديد ار و ال. اذا ار لدينا، اذا المعادله ولات عندنا اي دو تي كتساوي لنا ا اللي هي او على ار توتال عامل لواحد ناقص ليكسبونسيال موان تي سور طو. الوغ عند اللحظه تي كتساوي لنا صفر. الوغ مشينا للمنحنى عند اللحظه تي كتساوي لنا صفر. عند تي كتساوي لنا صفر كتعطينا القيمه اي زيرو هي صفر. اذا ميمكنش. الوغ غنمشيو دابا عند تي تنفيغ بليس لانفيني. الوغ لما تي كتمشي لنا بليس لانفيني اش غتساوي لينا؟ الوغ اي دو تي تنفيغ بليس لانفيني اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا واحد اي ماكس. وهاد الاي ماكس كتساوي لنا اذا اش غتولي عندنا؟ واحد ناقص ليكسبونسيال ديال بليس لانفيني هو زيرو. اذا واحد ناقص زيرو تولي هي او على
ار توتال اللي غتساوي لنا القيمه هي 120 ملي امبير. 120 ملي امبير. اذا غتولي عندي او على ار زائد ار كتساوي 120 ملي امبير. الوغ الا بغيت ار بطبيعه الحال هنا كتبقى العلاقه رياضيه. اذا ار اش غتساوي لنا هي او مقسومه اذا 120 ملي امبير راه هي 120 في 10 أس ناقص 3 باش تعطينا القيمه بالأمبير. 120 في 10 أس ناقص 3 ناقص ار. اذا كتطبيق عددي مباشره غتعطينا او هي عندنا او هي 12 مقسوم على 0.12 ناقص ار 92. اذا 8 تحديد ال ولدينا الوغ طون كتساوي لنا ال على ار توتال، حيت ار توتال هي ار زائد ار صغيره. الوغ ال كتساوي لنا طو فوا ار توتال. مبيانيا الوغ مبيانيا الطو كيفاش كنحدوها ها هي كيفاش كنحدو الطو من هنا. اذا كيكون عندنا هنا ديال اي، اذا كيكون عندنا المماس كندير الاسقاط ديالو. هذه تي كتساوي طو اللي عندي هنايا القيمه ديالها تقريبا هي 1 ملي سكوند. الوغ مبيانيا طو كتساوي 1 ملي سكوند. اذا وبالتالي الوغ ال كتساوي 1 ملي سكوند في 10 أس ناقص 3 مضروبه ار توتال. ار توتال لقينا ار صغيره هي 8 زائد 92. اذا عندي هنايا 92 زائد 8 هي 100. اذا هي 0.1 هنري. هذه القيمه ديال ال. الجزء الثاني. اذا شنو فيه الجزء الثاني هنا؟ التعرف على تاثير مقاومه ار الواسعه على الطاقه الكليه اكسيليغار دارة متواليه ال سي حره ركب التلاميذ عند لحظه نعتبر اصلا التواريخ مكثفا سعته السي مشحونا كليا مع هذه الوسيعه كما مبين في الشكل بواسطه عده معلومات ملائمه تمت معينه التغيرات الممثله في الشكل 4 لكل من الطاقه الكهربائيه المخزونه في المكثف والطاقه الكهربائيه المخزونه في الوسيعه بدلاله الزمن. اثبت معادله التفاضل التي تحققها الشحنه كي دو تي للمكثف. الوغ عندنا حنا المكثف ثم وعندنا الوسيعه. اذا التيار الكهربائي دائما كيدخل انه عباره عن مستقبل. اذا هذه هي اي سي وهذه هي يو ال. اذا السؤال الاول معادله التفاضليه حسب قانون اضافيه التوترات. شنو كيكون قانون اضافيه التوترات؟ يو ال زائد يو سي كتساوي لنا صفر وحسب قانون اوم لاش للوسيعه. الوغ يو ال كتساوي ار اي زائد ال دي اي سور دي تي. ولدينا اي كتساوي دي دو كي سور دي تي و دي دو اي سور دي تي. اذا الاشتقاق الثاني ديال اي هو دي او كاري كيو سور دي تي او كاري يو سي و كيو كتساوي لنا سي فوا يو سي. اذا يعني ان يو سي كتساوي لنا 1 على سي فوا كيو دو تي. اذا بقينا غير نعوضو فقط. اذا هادو هما العلاقات اللي غنخدم بهم. وبالتالي تبقى عندنا يو ال اللي هي ار اي. دونك عندنا ار دي دي كيو سور دي تي زائد ال دي اي سور دي تي هي دي او كاري كيو سور دي تي او كاري زائد اي سي هي 1 على سي 1 على سي فوا كي دو تي كتساوي لنا زد نقسم على ال. اذا اش غتولي عندي هنايا؟ تولي عندي دي او كاري كيو
sur dt au carré زائد r على l dq sur dt زائد 1 على s q de t égale 0. فوالا هذه هي المعادلة التفاضلية لتحقيق q de t. يعني ملي كنقول تحقق q de t فيها غير q de t، إذا ما فيهاش uc. أما الآخر اللي كتحققها uc de t راه هي اللي كيكون فيها uc de t. حدد بين المنحنيين أ وباء المنحنى الموافق للطاقة الكهربائية المخزونة في الوشيعة. المنحنى الموافق للطاقة الكهربائية المخزونة في الوشيعة. ألوغ ملي كنجي في هاد الحالة هنايا جوج، ألوغ باش كنعرف أن الطاقة المخزونة في الوشيعة ملي كيكون المكثف عند لحظة تي كتساوي صفر المكثف كان مشحون. ألوغ عندي هنايا واحد جوج ديال المنحنيات، إذا واحد داير بحال هكا وواحد هابط بحال هكا. يعني عند لحظة تي كتساوي صفر، إذا هذه هي كي دو تي أولا الطاقة الكهربائية بدلالة الزمن. عند لحظة تي كتساوي صفر شكون اللي كان هاز الطاقة الكهربائية؟ إذا هو المكثف، إذا هذا هو ديال المكثف. الوشيعة كانت فارغة، مني غادي يفرغ لينا المكثف كيفرغ في الوشيعة، إذا المكثف مني كيكون فارغ الوشيعة كتكون مملوءة، وبالتالي هذا هو رقم أولا هذا باء وهذا ألف. إذا المنحنى هو باء، لأن باء هو اللي كيمثل لنا الطاقة الكهربائية المخزونة في الوشيعة. نرمز الطاقة الكلية المخزونة في الدورة عند اللحظة تي بالرمز تي، ويمثل مجموع الطاقة الكهربائية المخزونة في المكثف والطاقة الكهربائية المخزونة في الوشيعة عند لحظة تي. اكتب تعبير الطاقة الكلية لو توتال بدلالة سي و ال و كيو و دي كيو سور دي تي. لدينا الوغ او توتال كتساوينا 1 على جوج سي اس او كاري زائد 1 على جوج ال اي او كاري بطبيعة الحال ال اي دو تي. عندي انايا تعبير الطاقة الكهربائية بدل دي دو كيو. فوالا إذا عندي كيو أولا إسي كتساوينا 1 على سي فوا كيو. إذا غتولي عندي أو توتال كتساوي 1 على جوج سي في 1 على سي فوا كيو أو كاري زائد 1 على جوج ال. ألوغ ملي كنهضر هنايا على اي شنو هي ال؟ هي دي دو كيو سور دي تي او كاري. إذا عندي واحد سي او كاري هنايا. ألوغ او توتال اللي غتساوينا 1 على جوج، عندي السي وعندي السي هنايا غتبقى لينا هي كيو كاري على سي زائد 1 على جوج ال dq sur dt au carré. فوالا هذه الطاقة الكلية. بين أن الطاقة الكلية تتناقص مع الزمن حسب العلاقة، ثم فسر سبب هذا التناقص. ألوغ باش كنعرف أن الطاقة الكلية تتناقص، إذا غادي ندير اشتقاق ديال أو توتال. ألوغ دي او دو تي سور دي تي اش غتساوينا؟ غتساوينا 1 على جوج سي دي سور دي تي ديال من؟ ديال كيو كاري زائد، إذا عندي هنايا ال على جوج في دي سور دي تي ديال من؟ ديال دي دو كيو سور دي تي او كاري. إذا غنمشيو نديرو الدريب. ألوغ دي دو تي سور دي تي شتساوينا؟ إذا 1 على جوج سي. ألوغ اشتقاق ديال دالة، ملي كنقولو اشتقاق ديال واحد الفونكسيون اللي هي اف على بويسونس ان، اش كتساوينا الاشتقاق ديالها في الماس اللي هي ان على بويسونس اف ان ناقص واحد في الاشتقاق ديال اف. إذا شنو عندنا هنا؟ عندنا كيو اللي هي جوج فوا كيو فوا دي دو كيو سور دو تي. كيو هي ان ناقص واحد يعني جوج ناقص واحد، هنايا دي دو كيو اللي هو اشتقاق ديال الدالة زائد ال على جوج.
الديريفي إذا من ديريفي أو كاري شرطينا هنايا جوج. إذا ملي كنقولو هنايا جوج غتبقى عندنا هنا دي دو كيو سور دي تي فاش في الاشتقاق الثاني دي دو كيو سور دي تي أو كاري. سي بون. الوغ عندنا جوج مشات مع جوج، جوج مشات لينا مع جوج، إذا غتساوي لينا كيو على سي دي دو كيو سور دي تي زائد ال في دي دو كيو سور دي تي دي او كاري كيو سور دي تي او كاري. إذا غنعمل بدي دو كيو سور دي تي، هيا دي دو كيو سور دي تي إلا عملت بها غتبقى عندنا كيو سور سي زائد ال دي او كاري كيو سور دي تي او كاري. هذه هي دي دو او سور دي تي. تري بيان. الوغ نرجعو للمعادلة هنايا. عندي دي كيو سور دي تي هي هذه، إلا ضربت هنايا كلشي في ال ولدينا، إذا غنضرب كلشي هنايا في ال باش تخرج لي المعادلة بحال هذه. الوغ عندنا ال دي او كاري كيو سور دي تي او كاري زائد ار دي دو كيو سور دي تي زائد قلنا كلشي غادي نضربو في ال، عطينا هنايا واحد على سي كيو دو تي كتساوينا صفر. إذا ولات عندي هاد لابارتي هادي وهادي، إذا هادي وهادي. ألوغ ال دي او كاري كيو دي او كاري كيو سور دي تي او كاري زائد واحد على سي كيو دو تي اش كتساوي لينا، غندير هادي لهاد الطرف هذا تولي ناقص ار دي دو كيو سور دي تي. ألوغ إذا هاد لابارتي كتساوينا هادي. إذا رجعو هنايا ألوغ وبالتالي دي دو او توتال سور دي تي اش كتساوي لينا دي دو كيو سور دي تي عامل اللي ناقص ار دي دو كيو سور دي تي اللي كتساوي ناقص ار دي دو كيو سور دي تي الكل او كاري. ومنه وعندنا دي دو كيو سور دي تي هي اي، اذا غتساوي ناقص ار اي او كاري. تري بيان. اللي هي وهذه هي دي دو او تي سور دي تي. فوالا حنا وصلنا للريزولطا. إذا دي او دو تي، إذا غنبقى نضرب دي تي غنضربها في هذه عطينا ناقص ار اي او كاري دي دو تي. ثم فسر سبب هذا التناقص، وبالتالي سبب هذا التناقص دائما السبب ديال التناقص ديال الطاقة الكهربائية هو وجود مقاومة R التي تبدد الطاقة بمفعول جول. يعني الطاقة الكهربائية كترد على شكل طاقة حرارية. حدد الطاقة المبددة في الدارة بين اللحظتين. إذا عندنا رابعا بين اللحظتين تي 1 و تي 3. الوغ تي 1 كتساوي لنا جوج. إلا قلنا هنايا جوج، إذا شحال عندنا تما؟ عندنا الطاقة هي 10. الوغ عند اللحظة تي كتساوي لنا جوج ميلي سكوند، نجد أن أو كتساوي لنا إذا عند جوج ميلي سكوند أو كتساوي لنا 10 ميلي جول. عند اللحظة تي كتساوي لنا 3 ميلي سكوند. الوغ شحال بقات تساوي لنا تما؟ عند 3 ميلي سكوند كنمشي مباشرة عند النقطة، عند اللحظة 3، وكنشوف شحال ديال الطاقة اللي عندي تما اللي هي إذا 7.5. وبالتالي دلتا
اش كتساوي هنا؟ اذا غنقدر ندير القيمه المطلقه اللي هي الطاقه اللي هي نسموها O1 وهذه O2 اللي هي واحد ناقص O2 اللي هي 10 ناقص 7.5 لا تعطينا 2.5 ميلي طاقة المبددة في الدارة بين اللحظتين و T2. هنايا T1 هي 10 فوالا و T2 تري بيان. فوالا هذا هو الكونسوني ديال الكهرباء. اذا نتمنى لكم ان شاء الله تعالى التوفيق، وانه هذا تحاولوا تخدموه، لان هادشي كيبغي تعاودو، يعني تخدموا على اساس باش يترسخ لك في الدماغ ديالك. والطريقه هو انه كل ما خدمتي اكزرسيس وعاودتي كل ما اكتسبتي واحد المهاره ديال الحل ديال واحد ليكزرسيس. نتمنى ان شاء الله تعالى نعاودو نتلاقاو في واحد الفيديو اخر، ونتمنى لكم التوفيق والله يعاونكم.